وإن أنتم إلا تخرصون إن تتبعون إلا الظن. السلام عليكم، اتمنى الجميع بخير. متابعينا الكرام، كما شفنا البارح اللقطة اللي ما صرات في حتى مسجد في العالم، قطة تقتحم المحراب وتصعد على كتف الامام وليد مهساس وهو يقرا القران، والفيديو تاعه يا خوتي دار ضجه عالميه. لكن المراركه وكالعادة حرفتهم السرقه، حتى الامام والقطه رجعوهم مراركه، وراكم تشوفوا في المنشورات تاعهم واش قالوا. لكن اليوم جبت لكم فيديو حصري للامام وليد مهساس يرد وزاد بهدل الملك تاعهم موح 6 وبين لهم باللي جزائري 100%. تبعوا الفيديو، دير لايك، خلي العالم كامل يشوف. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صبحكم الله بالخيرات والمسرات والأنوار والبركات إخواني أخواتي. والله فقط ما قدرتش نفوتها، سامحوني، القلب يتقطع ويتألم أنه يشوف هذه الخيانات المتكررة ممن يسمى بملك المغرب. أنا حتى اسم محمد ما نقدرش نمدوله، احنا نسميه أمسيس هنا في الجزائر. على كل، عيب وعار تفرحوا باستقبال وزير الدفاع تاع الكيان الصهيوني، زعما جايبين اللي يحامي عليكم، يدافع عليكم من الجزائر. والله كما قال الدكتور فريد الأنصاري رحمه الله وهو مغربي، جبت لكم المقطع تاعو، أحمق وساذج وغبي من يثق في المواثيق تاع اليهود الصهاينة، عبر التاريخ يخونوا المواثيق والعهود. الجزائر الله هو الذي يحفظها، الله هو الذي يحميها. لو اجتمع علينا كل البشر لن يهزمونا ولن يغيروا مبادئنا في الدفاع عن القدس. السلام عليكم. وكما شفتوا الامام الجزائري رد على المراركه وزاد بهدل موح 6، قال له حتى اسم محمد ما تستاهلوش، وزاد يدعي للجزائر بالحفظ والصون هكا باش ما يزيدوش يسرقوا كل ما هو جزائري. فالف تحية لهذا الامام اللي الفيديو تاعه حصد ملايين المشاهدات في اخر 24 ساعة. الصراحة لقطة ما صرات في حتى مسجد في العالم، لكنها حدثت في مسجد على ارض الشهداء في امبراطورية الجزائر العظيمة.